أنا جيت. إن خابت أمانينا بالأمس فاليوم سيكون أجمل بإذن الله. اللهم يا من قلت والصبح إذا تنفس اكتب لنا مع أنفاس هذا الصباح خيرا نجني، ورزقا نكتسبه، وعلما ننتفع به، وبشائر خير نسعد بها في شفاء مريض وتفريج كربة وعودة مسافر ولم شمل وفك أسر ونجاح طالب وصلاح بنت وابن ورضا من الوالدين يا رب العالمين. صباحكم عسل مع تغريدة الصباح اليومية. السلام عليكم، صباح الفل والجمال على عيونكم، صباح كل حاجة حلوة في الدنيا. عاملين ايه؟ وحشتوني. جايالكم النهاردة روتين يوم جديد، وبدأت اليوم النهاردة معاكم بالفطار. النهاردة اليوم مضروب بصراحة، المية كانت قطعة طول النهار والنور قطع 3 مرات، حاجة كده استغفر الله العظيم. انا اصلا قايمه بدري وقايمه كده بكل نشاط وكده يعني كل نشاط وطاقه وحيويه، لكن اليوم زي ما بقولك انضرب بالنار. اقعد بقى ولا اعمل ايه؟ فطبعا قعدت برضه اشتغل، واول ما الميه جت قمت جايه برضه مخلصه كل مواعيني، بقى عندي كم مواعين، يعني حاجه كده فله مش عارفه اترقم عليا المطبخ ليه. عشان كده زي ما بقولك، يعني الميه لما بتبقى قطعه كوبايه ورا طبق ورا معلقه ورا صينيه ورا حله، تحس ان يعني المطبخ كله عاوز يتغسل. فبصراحه الواحد بيبقى متضايق جدا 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 من قله الميه. الحمام بقى بيبقى محتاج طبعا ميه، والمطبخ وميه الشرب بتخلص، وبتبقى ليله يعني بزرميطه خالص. قلت ما ابدا كده معاكم بالفطار. الميه قطعه فانا هشتغل بقى وامري لله. انا ما كانش عندي حاجات كتير غير مواعين قد كده. قلت بقى بالمره النهارده طالما فيها مواعين والصفايه كلها موجوده تحت عايزه تتغسل، هغسلها بالمره وهغسل حاجات النهارده، وهظبط كده واظبط الرخامات عندي واظبط المطبخ اخليه سنجة 10. لكن لما الميه تيجي فانا كده هعمل لهم الفطار. هعمل كده بيض بلانشون، وانا هسلق بيض ليا علشان طبعا الرجيم، او عشان مكملين مع بعض في الدايت. تمام، بقالنا كام يوم بناكل محشي، فلا نظبط الدنيا بقى. المهم هاخد الولاد وانزل، يعني اروح عند ماما شويه واخر النهار هرجع. تكون الميه رجعت عشان بقى ارجع اكمل معاكم الروتين اللي كان هيبوظ ده. يعني انا يا دوب صورت بس الفطار، وكنت بقى عاوزه اكمل روتيني النهارده معاكم وهنعمل ايه في الشقه. لكن النهارده هيبقى في المطبخ كده، لان زي ما بقول لكم الميه كانت قطعه، فرجعت يومي كله ضاع في المطبخ. هنرجع طبعا مع بعض علشان نظبط كل حاجه زي ما شفت في اول الفيديو. النهارده هنعمل كام حاجه كده مع بعض، وهننزل الصفايه وهنغسلها كمان، صفايه المعالق كمان، هكنس برضو الارض بس ما كنستهاش معاكم يعني. المهم يعني اظبط كده حاجات في المطبخ وارص كل حاجه كده في مكانها، والضرفه كمان بتاعه البلاستيكات كلها هنزلها واعملها من الاول وجديد. يعني بصي هظبط النهارده حبه حاجات في المطبخ. عاوزاكي معايا متشجعه، مش عايزاكي راكنه ابدا. لو حاسه انك مكسله يلا شغليني جنبك وتنشطي كده معايا ونقوم نشتغل على طول. ده كده فطرنا النهارده. عملت بيض بلانشون، الولاد عندي بيموتوا فيه. حطيت مكعب من الزبده كده على حبه زيت صغيرين علشان الزبده ما تتحرقش، وكمان حمرت فيها اللانشون. بحب ان انا ابشره يا اما اعمله بايديا، مش بحب حوار السكينه ده خالص. فبالمبشره برضو بيبقى حلو، خاصه لما اللانشون عندي بيبقى قطعه كبيره زي اللي انت شفتها من شويه دي، فبضطر ان انا ابشرها بتبقى افضل يعني. بحمرها على فكره، اللانشون لما بيبقى متحمر يعني بيبقى طعمه تحفه، بيبقى طعمه عسل قوي، والولاد عندي بيعشقوه. بحط عليه ملح وفلفل، بعد كده بكسر عليه البيض وبسيبه يستوي كده على نار هاديه، لان مش بحبه مستوي قوي. وادي البيض اللي هو بيض مسلوق يعني، عشان انا اللي هاكله بقى. زي ما بقول لك النهارده الاكل كله هيبقى بيض وجبنه. وطلعت خيار اهو، وده كده فطرنا النهارده. فطار يعني حاجه كده بسيطه، لكن طبعا البيض ده فيه كميه بروتين رهيبه. خلصت فطار ودخلت علشان اغسل مواعين. تعالوا بس ما اوريكم لقطه سريعه للمطبخ عامل ازاي. هو انا الرخام عندي والبوتاجاز هم بصراحه اللي نضاف، لكن عندي كميه مواعين رهيبه جدا جدا جدا. ما تفهميش هو اتراكم عليا من ايه، بس انا هوريكي لقطه سريعه كده. احنا تقريبا دلوقتي بعد العصر، فاحنا صاحيين 8 ونص. يعني شوف الفطار كان من الساعه 9 الصبح لحد العصر، المواعين كلها نزلت. يعني مش عارفه، ما اعرفش هو اتراكم عليا منين بصراحه.
لقطة سريعة أوريكي بس المأساة اللي أنا فيها. يعني أنا بحاول إن أنا أوقف شوية عند الشباك كده، وبعد كده ندخل على الكارثة الكبيرة. المواعين كلها تحت، يعني الكوبايات كلها مش نظيفة، المعالق مفيش ولا معلقة نظيفة، مفيش غير كام معلقة بس كده وسكينتين تقريبا، وكل الأطباق تحت، وكل حاجة كل حاجة، مفيش مية للشرب. وزي ما بقولك يعني المية اللي عندي كلها خلصت، حتى اللي أنا مخزناها برضو خلصت. يعني بصي مأساة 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 مأساة، مش عارفة أعمل إيه بصراحة. فكل اللي أنا هعمله اللي أنا هنزل دلوقتي، هروح عند ماما ولما أرجع هعملهم. تمام، انا هنزل بس اقعد مثلا ساعتين 3 لحد ما الميه كده ترجع يعني، وهقوم راجعه على طول. هنرجع بقى عشان نشتغل شغل جبار. عايزاك تشمري معايا او تلبسي زي كده وتشوفي المأساة اللي انا فيها. طبعا انا ما بحبش بصراحه المطبخ يبقى مكركب كده، لان زي ما بقول لك الميه بس عشان قطعت هي اللي عملت فيا كده. انما انا بحب ان انا اغسل اول باول. لو معلقه بس ما بحبش ان انا احطها في الحوض، بحب ان انا اغسلها واصفيها على طول، تبقى الحاجه عندي نظيفه وزي الفل. لبست عبايتي بقى، وطبعا انا بتضايق جدا لما الكم بتاع العبايه يجي عليه ميه. فعايزه اقول لكم ان انا عماله يعني خمسه كده وهصوت. المهم بلم كده كم العبايه باي توكه عندي عشان اعرف اشتغل، يعني اشتغل قدامكم بكم وفي نفس الوقت ما تبلش كده وابقى زهقانه. ما بحبش بصراحه الكم بتاعي يبقى مبلول ابدا، ولا صيف ولا شتاء. فيلا بقى نستعين كده بالله. انا في البدايه خالص، في البدايه هشيل كل الحاجات اللي في الحوض دي وهحطها على الترابيزه عندي، يعني جنبي على طول. بس يعني هقسمهم، هسيب المعالق في الحوض، وهسيب الكوبايات كلها اغسلها الاول، وهحط الاطباق كلها فوق بعضها، البلاستيكات كلها فوق بعضها، الطاسات والحلل وكل الحاجات دي، كل حاجه كده هقسمها. دايما بحب ان انا اقسم كده شغلي. لو انت برضو زي كده قومي يلا تشجعي معايا، قسمي الحاجه كده، هتحسي ان الحاجه خفيفه. يعني بمجرد ما انا طلعت الحاجه كده من الحوض، يعني حسيت ان الحوض راق. بمجرد ما هغسل بس الكوبايات والمعالق وهصبن الحوض، هاخد الاطباق في ثانيه هتتغسل، هاخد الصينيتين 3 مع الطاستين 3، وابقى كده خلصت مواعيني. اوعي تغسلي مواعينك وكلها في الحوض. حاولي انت تطلعي على جنبك كده على الرخامه، او تقسميهم. والله ما هتاخد منك دقيقتين، لكن كده افضل، لانك مش هتاخدي وقت. يعني انت مش هتاخدي وقت في غسيلهم، لان هما متقسمين. بعد ما تخلصي الكوبايات والمعالق وغسلت الحوض وصبنتيه، تبص تلاقي عندك ايه؟ اطباق. ان شاء الله كم اطباق، خديهم بس جزئين كده او جزء على بعضه زي ما هوريكي دلوقتي. والله ما هياخد منك اي وقت. عايزاكي دايما متشجعه، من غرض من الروتينات دي اللي انت تتشجعي. كلنا بنعرف نغسل مواعين، وكلكم شطار، وكلكم بتعرفوا تعملوا كل حاجه، لكن الغرض التشجيع. واحده كسلانه، واحده زهقانه، واحده شافت مطبخها بالمنظر ده وقالت والله العظيم ما انا عاملاه، زي ما انا الصبح قلت كده برضو، طب والله ما انا عاملاه، ونزلت ورجعت بس عادي بكل طاقه ونشاط. وقلت يلا اشتغلي كده، صوري معاهم وشجعيهم وشجعي نفسك بالمره. عايزاكي دايما متشجعه، انا مش عايزاكي كسلانه ابدا. زي ما بقول لك الغرض كله التشجيع. انا مش داخله اعلمك مواعين، لا خالص، كلكم على راسي من فوق. وفي ناس كبيره وعلى راسي من فوق والله. يعني في ناس يعني عندها 60 سنه وبتتابعني، فدول يعني حبايب قلبي كده. مبسوطه جدا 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 بتعليقاتهم الجميله. المهم انا استعدت قوتي كده، وقلت بقى بمبدأ كده على بركة الله، بسمي كده وادخل اقول بسم الله. انا يعني ربنا يعيني ان شاء الله. انت ادعي لنفسك، ما فيهاش اي حاجه اما تدعي لنفسك. قومي قولي كده مثلا لنفسك وفي جواكي ان شاء الله ربنا هيقدرني، وفي نص ساعه هخلصهم. ان شاء الله ربنا هيقدرني واخلص كل اللي ورايا ده في اقل وقت. ربنا هيقدرني، ربنا هيقدرني. انت ادعي لنفسك، ما فيش اي مشكله في كده. انا والله الفيديو اللي هو بتاع غسيل المواعين لوحده كده بس كده عامل 21 دقيقه. يعني انا واقفه على الحوض 21 دقيقه تصوير قدامكم. وبعد ما خلصت كان في 3 حلل كمان غسلتهم، وظبطت المكان اللي فوق الغساله. يعني قولي نص ساعه واقفه على الحوض بعمل بس فيه. كان المفروض ان انا ازهق مثلا واطلع، قلت لا بصراحه هكمل. كل الحاجات اللي انا غسلتها دي هعينها برضو في الاماكن بتاعتها بنظافه بقى. شيل الضرفه من مكانها واعملها. الضرفه اللي لسه عاملاها مثلا من كام يوم كده عادي زي ما هي، هزود عليها الحلل والحاجه. في حاجات مثلا في الصفايه كله هنزله وهقوم حاطاه من اول وجديد. الحاجه اللي ملهاش استخدام عندي هعينها. الحاجه اللي كنت مثلا مطلعاها من النيش او من البوفيه هرجعها لمكانها تاني. طقم قهوه مثلا كنت مرجعاه وحطاه مثلا قدامي كده عشان اشتغل منه وبقاله فتره مركون، غسلته وقمت جايه عيناه في الاماكن بتاعتي. بصي هو انت بتبقي حاطه في دماغك ان دي حاجه كده دوريه او حاجه كل شويه بتعمليها في المطبخ عندك. لو انت زي ما اتفقنا قبل كده ازاي نتخلص من الكركبه، واتكلمنا عن كل حاجه خاصه بالكركبه، وقلت لك يومها اي حاجه
عدى عليها شهور وانت عارفه انت يعني انا هستخدم ده، انا في فكره في دماغي وهستخدمها وعيناه، عدى شهر 2 3 كل ما تطلعيها وكل ما تيجي تنضفي تقولي برضه هعينه عشان هعمل حاجه، لما يعدي عليه 6 شهور ارميه. انا بقول لك ارميه، ملوش اي استخدام. حتى لو انت هتعملي بيه ايه بالذي، طالما انت ركنتيه عندك فتره وكل شويه تقولي هعمل بيه ده، انا هيجي له وقت وهستخدمه. الحاجات دي بتعمل كركبه رهيبه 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 عندك. النهارده تقريبا كان كل المواعين اللي عندي في الصفايه نازله تحت، مفيش غير طقم كوبايات ومجين 3 اللي فوق ومثلا ايه كام طبق كده، فقلت هنزلهم بالمره، هغسل بقى الصفايه هظبطها وهعمل كل الكلام ده. فنصيحتي ليكي النهارده في فيديو النهارده، انا مش عايزاكي راكنه اي حاجه كده عندك بالشهور وبالسنين، الحاجات دي بتعمل كركبه. الحاجة اللي ملهاش عندك استخدام يا ترميها يا تطلعيها يا تعينيها في مكان تاني، يا تشوفي ايه الدنيا تخلي عندك الدنيا كده مظبوطة. كمان سؤال يعني بيتكتر عليا في التعليقات، انا معرفش المواعين دي بتيجي منين. ما هي مننا يعني، معلقة على كوبايتين، على اللي سخن مثلا وكل، واللي سخن في الحلة وطلعها، واللي سخن في طاسة، واللي حط في اطباق كتير. طبعا الحاجات دي بترقم مواعين كتير. نصيحتي ليك النهارده كمان انك ما تحطيش اصلا في الصفايه، سواء في صفايه المعالق او في صفايه الاطباق، اطباق كتير ومعالق كتير. حطي على قد الاستخدام، يعني مثلا بدل ما يبقوا 20 معلقه صغيره حطي 7. انت مثلا عارفه ال7 دول انتوا مثلا 4 في البيت، يبقى انت مثلا لما تيجي تاكلي زبادي يبقى الاربعه والتلاته التانيين مثلا لتقليب شاي اللي مش عارفه ايه اللي تستخدميهم. لما تيجي تحطيهم في الحوض مش هتلاقي غيرهم في الصفايه، هتضطري اللي انت تغسليهم كده، هتنجزي نفسك. لكن انت لو عندك 20 معلقه عندك واستخدمتوا 5 وبعد شويه استخدمتوا 5 وعايزه كمان معالق، هتاخدي برضو من النضيف وهتسيبي دول في الحوض لحد ما مش هتلاقي ولا معلقه نظيفه. فده اللي بيكتر المواعين. فنصيحتي ليكي اللي انت تحطي اطباق على قد عددكم. الاطباق دي خلصت يعني استخدمناها اهو، هاجي مثلا في الغدا، يعني مثلا استخدمنا دلوقتي في الغدا 10 اطباق تمام، وانت حاطه مثلا 12 فوق، حلو الكلام، انا ماشي معاكي واحده واحده اهو. فجيتي بقى وقت العشاء، جيتي تطلعي بقى عايزه اطباق مثلا تحطي فيها بطاطس محمره وبيض والكلام ده كله، فانت مش هتلاقي اطباق، هتضطري ان انت تغسليهم. فانت اول باول تغسلي حاجتك وحطي حاجات قليله عندك وعين التاني. يعني مثلا الحاجه لما تتكسر تطلعي غيرها. طقم مثلا اتكسر، مش عشان كوبايه واحده تقومي عاينه الطقم، لا استخدمي ال5 التانيين، ولما خلاص بقى يجيبوا اخرهم وكلهم يتكسروا تطلعي طقم جديد. انا عن نفسي بعمل كده تمام. يعني انا عندي حاليا طقمين في الصفايه من فوق، طقمين شاي، يعني لما حد بيجي لي بقدم فيهم شاي، وفي طقم عصير فبعينه دايما ورا ناحيه النيش كده بتاع المطبخ. انما في الصفايه ببقى حاطه طقم كامل، والطقم التاني عاينه منه 2 ومطلعه منه 4 على قدي انا والولاد، هم 4 نعمل فيهم شاي بلبن، نعمل فيهم نسكويك، نعمل فيهم نسكافيه، نعمل فيهم شاي، اي حاجه اي حاجه اي حاجه ان شاء الله نشرب فيهم ميه. دايما كوبايات الميه دي برضو عندي بتتكسر كتير، فبفضل في البلاستيك، وبرضو البلاستيك بيتكسر وكل مره برجع اجيب تاني كوبايات جديده. بس احسن متهيألي من الازاز، لان الازاز لما بيتكسر ممكن يعني حاجات كده روايش وبتاع تدخل في رجل الولاد. فانا بصراحه مش بفضل الحكايه دي خالص، بفضل ان طالما انت ولادك صغيرين يبقى انت تشربيهم في بلاستيك مفيش اي مشكله، يا اما في ستانلس لو انت مش بتحبي البلاستيك. فانت بالفكره دي بتحجمي من حجم مواعينك. لو انت بتكرهي المواعين، انا بصراحه بحبها وما عنديش اي مشكله في غسيلها خالص، ببقى مبسوطه ومستمتعه جدا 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 بالرغوه اللي قدامي، يعني انا ببقى واقفه كده مبسوطه وانا بغسل مواعيني. انت بقى لو مش بتحبي مواعين ما تحطيش حاجات كتير عندك تستخدميها، هو طقم حلتين، واحده للطبيخ مثلا وواحده للرز، وكل يوم تستخدميهم. انما لما تطلعي مثلا بالطقم والطقمين ويبقى عندك حله من دي على حله من دي على حلتين من الطقم ده على حلتين من الطقم ده، اولا انت بتستهلكي حاجتك كده بسرعه وبتبوظي حاجتك بسرعه وبترقمي عندك مواعين كتير تمام. هتضطري بعد 2 3 عايزه تشتري طقمين بدل ما تشتري طقم واحد او حلتين جداد، لا ده انت هتحتاجي بدل الطقم 2 و3، وهتحتاجي تفوري مطبخك ده كله وتجيبي اطباق جديده وكوبايات بدل اللي اتكسرت. فطبعا كتر الاستخدام للحاجات دي بيبوظها. فانت لما تحطي عندك طقمين 3 هم دول اللي تستخدميهم، او هو كفايه طقمين لو انت مثلا على حسب عدد اسرتك، انتوا مثلا 4 انتوا 5، طلعي مثلا طقم بيبقى فيه 6 و6 و6، هو طقم قدامي تمام. انا كنت مطلعه من الصيني ومن الاركوبال ومطلعه اطباق كتير. طبعا الحاجات دي لما بتتكسر انت بتزعلي
تمام. فانا الميلامين اللي عندي عايزه اقول لك ان هو احسن من الصيني نفسه. يعني الميلامين اللي عندي تقيل وجميل ونضيف وماركته جميله جدا، فحلو جدا في الاستخدام. كمان لو وقع يعني مش بيتكسر من اول مره، فايه يعني مش زي الصيني لو وقع هوب على طول بتلاقيه اتكسر واتدغدغ وزعلتي واتقهرتي وحاجتي والنيش والقايمه والموال ده كله. تمام. فانا نصيحتي ليكي ما تكتريش في مواعينك، ما تكتريش في الحاجه اللي انت حطاها عشان ما يطلع لكيش مواعين كتير. فانت حجمي بس دنيتك شويه. حطي لايك ولا لسه على الفيديو؟ بسرعه حطي لي لايك عليه وكملي معايا للاخر، ان شاء الله النهارده تتشجعي وتستفيدي بقدر الامكان. النهارده هنفرز مع بعض الليمون. الطلب برضو مني كتير، والطلب كمان التوم، بس انا كده كده مفرزه توم، وكده كده مفيش في الوقت ده تفريز توم. يعني هو بيطلع شهر 3 تقريبا او حاجه زي كده، فاحنا دلوقتي في 9، فما فيش توم في السوق اصلا عشان تفرزيه. لكن انا كده كده كنت عاملاه معاكم مره واثنين وثلاثه، وبقالي 3 سنين تقريبا بنزله معاكم بنفس الطريقه المعتاده بتاعتي. النهارده هنفرز الليمون لانه طلب مني، وان شاء الله هنعمله مع بعض بطريقه سهله جدا جدا جدا. زي ما انت شايفه معايا كده، بدات الاول بالكوبايات، خدت كل الكوبايات اللي عندي، وخدت كمان المعالق بالمره، وقمت جايه مصبنه الحوض، وخدت الصفايه بتاعت المعالق فضيت اللي فيها غسلته، وغسلت الصفايه نفسها. كده الحاجه عندك تبقى نظيفه وزي الفل. بعد كده خدت كل الاطباق بالكميه كده، كان عندي اطباق كتير، وقمت جايه غسلاهم كله. اخر حاجه باخدها العلب البلاستيك او الاطباق البلاستيك، وبعد كده الطاسات والحلل، وفي عندي دلوقتي طاستين كمان و3 حلل، فانا هغسلهم واصفيهم على الغساله. بعد كده بقى هدخل في الشغل بقى. يعني انا كده سخنت، عارفه انت بتدي لنفسك كده ايه حافز، وبعد كده بتسخني بقى في الشغل. تمام. فالنهارده انا عايزاكي متشجعه معايا، خلصي مواعينك ونشوف الصفايه النهارده، ونرجع كل حاجه على النظافه. الضرفه اللي تلاقيها عايزه تتعمل ما تقوليش لما اجي اعملها الشهر او في تقسيمه الشهر بتاعتي، لا اعمليها وقتي حاليا حالا. قومي شايله بس الضرفه كده، قومي جايه بس مسحاها، وقومي جايه حاطه المفرش تاني مرجعاه، ورصه الحاجه من اول وجديد. بصي دي مواعيني بتاعت النهارده، ولسه زي ما بقولك بقيه الحاجه انا هغسلها وهصفيها على الغساله، ناحيه الغساله. والغساله ده برضو دلوقتي شغاله. عندي كوفرته كده بغسلها، هي مع ملايه كمان، ملايه يعني قديمه بفرشها في البلكونه مع الكوفرته. هي مش متوسخه ولا حاجه، لكن يعني تغيير فرش. هفتح بقى دلوقتي الصفايه وهقول لكم دلوقتي انا هعمل ايه. اتشجعتي ولا لسه؟ قومي جري يلا اعملي اللي انا بعمله ده. عايزه يبقى عندك حافز كده وطاقه، وما تكسليش ابدا. ده كده شكل الصفايه عندي. انا عاملاها دورين مش 3، لانها مقفله من ال4 جوانب عشان ما يدخلهاش تراب او حاجه، لانها جنب شباك. في البدايه انا هنزل كل الاطباق دي. يعني بصي انا مصور لك حتى من بعيد عشان تعرفي انا هعمل ايه. هنزل كل الاطباق وهنزل كل الكوبايات، وهصبن بقى الجزء بتاع الصفايه ده من فوق لتحته. يعني مش هسيب فيها جزء صغير كده غير وهرغيه بالصابون. كمان عندي الجزء اللي من تحت ده انا كده كده بصفي تحت وبحط الحاجه ناشفه، بس برضو ما يمنعش من نقطه ميه نزلت مكان ايدي مثلا، مكان حاجه. فالجزء اللي من تحت ده حلو جدا جدا، اللي هو ما بيبوظلكيش الالموتال بتاعك، فهو حلو جدا ان هو يصفي عندك الكوبايات. انا ممكن اصفي الكوبايات والاطباق والكلام ده كله على الصفايه، وكده كده الجزء اللي من تحت بقوم اغسله واحطه في مكانه تاني. لكن بصراحه انا بصفي تحت، احط الحاجه نظيفه افضل. عارفه الحاجات لما بيبقى ميه دي بتعمل عفونه، بتبهدل لك حاجتك بسرعه، بتخلي الستانلس ده يصدي، وممكن لا قدر الله تجيب لك حشرات. فتفادي حته الميه في المواعين دي ابدا. اوعي تعيني حاجه فيها ميه. الصفايه اللي عندي تحت دي رائعه، عايزه اقول لك حاجه كده جباره بصراحه، حاجه كده حلوه جدا، انا بحبها بصراحه. وبصفي عليها كل حاجتي. الحاجه تقعد مثلا ساعه ولا حاجه، او لتاني يوم لو انا غاسله بالليل قوي، وتاني يوم اقوم حاطه الحاجه ناشفه ونظيفه. فانا بحافظ على حاجه عندي. شايفه الصفايه استلس بس نظيفه فله، يعني انا اصلا بعيد بس نظافه كده على الحاجه، محافظه عليها، ما بدخلش فيها ميه، الجزء اللي من تحت ده ما بيبقاش في ميه اصلا، يعني ما بيبقاش مطرب ولا في اي حاجه، لكن دوريا كده كل فتره لازم اعمله عشان احافظ على الحاجه. تمام. لكن لو فيها ميه هتلاقي الحاجات دي كلها مصديه. يعني ليا 7 سنين جواز اهو، والحاجه زي الفل، الاستانلس بيلمع وزي الفل، الضرفه نفسها فل. طبعا الصفايه دي بتستخدم يوميا، بنستخدمها يوميا، وبنحط فيها الاطباق وبنفتحها يوميا. لكن طبعا عشان انا ايدي فيها وايدي في الحاجه، فالحاجه عندي بتفضل زي الفل. وطالما بصفي تحت زي ما بقولك مفيش نقطه ميه بتبقى فوق، فالحاجه كده انت بتحافظي عليها وبتطولي في عمرها.
هحاول بقى ان انا ارصص حاجتي كده. ده الطقم الميلامين بتاعي بصراحه بحبه جدا. انت حره، عايزه تعملي بقى في صيني، تعملي في ازاز، انت حره. انا ولادي بيكسروا الحاجه، ولادي لسه صغيرين، فجربت طبعا. وزي ما انتم بتشوفوا معايا بطلع في الصيني عادي، وبطلع في الاركوبايركس والاركوبال، وبطلع في كل حاجه. لكن في الفتره دي مثلا جوزي مسافر واحنا قاعدين لوحدنا، فاحط الحاجه على قدي. احط مثلا هو ده الطقم هحطه على بعضه، وبقيته في الضرفه اللي من جنبها مرصوص ومتنظم. وبحط بقى شويه اطباق صغيره كده، لاني بستخدمهم ساعات في الفطار بتاع الدايت بتاعي. والكوبايات حاططها تحت، وبصي بتبرق زي الفل اهي. الطقم دوت اللي هو على الشمال ده طقم بحاله، اللي جنبه هو طقم كامل عاينه منه 2، وحاطه 4 على قدنا زي ما بقولك. وحاطه مثلا 4 مجات وكده. خلاص خلصت الصفايه. تعالوا بقى نعمل مع بعض الليمون بطريقه سهله جدا جدا، وهتحافظي عليه وهيبقى فله. في البدايه دول 2 كيلو ليمون، انا ماما جابتهم لي، وواخده منهم شويه في التلاجة، لان انا بحب ان انا اعمل لنفسي ليموناته، اعمل عصير ليمون، اعمل ليمون سخن، عصره ليمون الصبح على الميه الدافيه مع العسل. فليه استخدام كتير ليه. كمان التونه اللي انا باكلها في الدايت دي لازم بحط عليها ليمون. كمان الفول برضو بحط عليه ليمون. فليه استخدام كتير للليمون. الليمون اليومين دول حلو جدا انك تفرزيه. جيبي الكبيره الحلوه اللي تكون خضره، تبقى الصفر قوي، لان الاصفر قوي ده بيبوظ بسرعه. يومين 3 في التلاجة وبتلاقيه عمل طبقه بني كده، وبدا ان هو يبوظ. طبعا انا خدت اللي هو ايه اصفر قوي، وحطيته تحت، وسبت بقى اللي هو مخضر شويه. ده اللي هفرزه. على فكره ميته بتبقى جميله جدا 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 لما طلع من الفريزر. جبت طبق عندي وقمت جايه حطاه كده في ميه، وبدات ان انا اشيل اي رواسب من عليه. انا بنضفه بغسله يعني، وبعد كده هرجعه تاني الميه نظيفه، واحط لها شويه خل، يا دوب بس دقيقتين 3. يعني دخلت بس للوكا، وانتوا عارفين بقى حوار الحمام وكده ومغلباني فيه، فروحت بس معاها دقيقتين 3 ورجعت تاني عشان برضو اقول لكم انا هكمله ازاي. على فكره الخل ده صديق البيئه. عايزه اقول لك الخل ده استخدميه في كل حاجه. يعني بنحطه على شعرنا، بنحطه في ماسكات، بنحطه يعني في الاكل عموما، في تنظيف الحاجه، غسيل التلاجة، غسيل الارض، معقم منزلي، بطارد للناموس. بصي عايزه اقول لك ده صديق للبيئه. الخل ده استخدميه في كل حاجه. لو بتخافي من الكلور والمعقمات التانية، الخل ده افضل حاجه. يعني انا دايما لما باجي اقول لكم فوطه في ايديا كده، ببقى بلاها وعصرها قوي وحاطه فيها حبه خل، امشي على الذره في المطبخ من بره، امشي على التلاجة من جوه ومن بره، امشي على الفريزر من جوه ومن بره. سيراميك المطبخ بيخليه بيبرق، مشي بس كده على السيراميك كده ونشفي. اهم حاجه التنشيف. مهما تعملي الحاجه بتجير، فانت تنشفي الحاجه وهي لسه مبلوله، نشفيها. لما تيجي تنشف وتيجي تنشفي بعدها، لا، انت بتعملي الجزئيه دي زي ما انتوا بتشوفوني مثلا بعمل جزء جزء. يعني انا مثلا بنضف الرخامه مش كلها على بعضها، بخلص جزء واقوم مصبنه كويس لما كل اثار الصابون، واقوم منشفه في نفس الوقت، وبعد كده ادخل على الجزء اللي بعده. كده افضل واسهل واسرع كمان. ادي الليمون بتاعي بعد ما سبته دقيقتين 3 في الخل، وبعد كده صفيته من الميه خالص، وهحطه دلوقتي على فوطه تكون ناشفه. انا شغلت له المروحه كده عشان ينجز. هو ورا اهو. هروح بس ارص البيض ده، انا لسه جايباه من السوبر ماركت. الكرتونه تقريبا ب 32 جنيه. تمام. طبعا زي ما بقول لك بقى، واحنا متعودين مع بعض، المكان اللي انت هتحطي فيه حاجه لازم يتمشي عليه الاول، ان شاء الله يكون نظيف فله. مشي بس عليه كده بفوطه، يا مبلوله يا ناشفه خالص، على حسب طبعا الحاجه عندك مطربه ولا فيها ايه. هرص بقى البيض عندي. انا دايما بحب اللي انا احطه يعني هنا في باب التلاجة. كتير قالوا لي جيب المنظم اللي انت تحطيه في التلاجة من نفسها، بس انا ما عنديش مكان في التلاجة اصلا اللي انا اجيب لها مكان للبيض. تمام. بالنسبه لي ده افضل مكان ليه. حتى لو بنفتح التلاجة كتير كده كده برضو بيبقى ساقع وجميل. شفتي دقيقتين بس كده على ما رصيت البيض، وبقيت البيض حطيته في الرف اللي تحته هاخد منه الاول. رحت على الليمون وبعد كده نشفته. مسكت فوطه، بدات بقى ان انا انشف واحده واحده كده، او 2 او كبشه كبشه كده عشان تنجزي. زي ما بقول لك انا واخده حبه منه في التلاجة وبقيته هفرزه. جيبي الليمون اليومين دول لو بتحبيه بقى مخللات والكلام ده براحتك بقى، شوفي انت بتستهلكيه في ايه. انا بصراحه هفرزه كده وهيطلع عندي زي الفل. دي الكميه بتاعتي. هجيب بقى 3 اكياس دلوقتي هوزعهم على 3 اكياس. المهم عندك ان هو ما يشمش هوا، يعني ما يشمش كده هوا الفريزر. كل اللي انت هتعمليه، انت هتحطي شويه كده مناسبين في الكيسه، وهتطلعي الهوا كلهم بالحركه دي. لازم تطلعي الهوا وتقومي بارمه كده الكيسه وعاملاها كده عقده ومطلعه العقده لبره. افردي بقى الليمون في الكيسه، وهو دي طريقه التفريز. ولما تيجي تطلعي منه هتفتحي الكيسه
وتقومي مطلعه اللي انت عايزاه، وتطلعي برضو الهواء منه تاني، وتقومي قافلاها كويس وايه حطاها في الفريزر تاني. ما تسيبيش الكيسه مفتوحه لانه كده اسرع ان هو يبوظ. ما تسيبيش مثلا الكيسه متوربه او مقطوعه او فيها خرم او في الكلام ده كله، بلاش. انا اهم حاجه عندي ان هو ما يبقاش طايله هوا، زي الثوم بالظبط، ما ينفعش ان هو يدخل له هوا. الليمون ده بقى عشان تطلعي منه هتعملي ايه؟ بتطلعيه، هتجيبي نص كوبايه مثلا ميه سخنه، وتقومي ساقطه فيها الليمونه من الفريزر مباشره. هتيجي بقى تقطعيها بعد شويه، هتبصي تلاقيها كلها عصاره، هتلاقيها كلها ميه بتاعت الليمون دي او عصير الليمون، وهتلاقيها طريه جدا في ايديكي وعسل تحفه جدا. دي طريقتي في التفريز، دي معتمداها من سنين، وما شاء الله بيبقى عندي زي الفل ومتوفر. طبعا 2 كيلو مبدئيا، لسه اول مره هفرز منه اهو. انا عايزه اقول لك بقى انا رايحه جايه باكل في خيار عشان ما اجوعش، احنا بالليل ومش عايزه ان اكل بالليل ولا اتعشى ولا اي حاجه، فقلت اما اخد لي كده خيارتين. وعندي بقى الليمون بالطريقه دي، وكل ما هنزل السوق هجيب كيلو 2 كيلو، او اخلي مثلا ماما تجيب لي ولا حاجه، وكل ما هجيب هقوم عامله الحركه دي، يبقى هو عندي كده طول السنه. الاطباق بقى اللي هي زياده عندي، اللي زي ما بقول لك انا بقى قليت من استخدامي للاطباق دي، لو عايزه هروح اجيبهم من البوفيه عادي جدا جدا. لميتهم كلهم ورحت دلوقتي على البوفيه، وقيت بقى النور. عايزه اقول لك ان الولاد حواليا عاملين دوشه جامده جدا، يعني الصوت الاصلي للفيديو ما ينفعش يطلع خالص. هرصهم بقى دلوقتي او هحطهم في الاماكن بتاعتهم، واقفل البوفيه، وكده مطبخي يكون 100 100. خلصت النهارده الصفايه مع صفايه المعالق كمان، وغسلت كوم مواعين قد كده. عايزه اقول لك تعبت جدا فيه. وبعد كده بقى دخلت، انا عندي البوتاجاز والرخامه بصراحه نظيفه، همشي بس على الرخامه كده بفوطه فيها حبه خل، ورحت بقى رجعت المطبخ تاني اشوف بقى الحلل دي هتروح فين. اللي بقى البلاستيك رصيتها، ده الضرفه دي شلتها من او من فوقها لتحتها، بس ما صورتش بصراحه لان الجو كان حر جدا جدا، والمروحه ما كانتش عامله حاجه. المهم انا كده خلصت المطبخ تقريبا، بس كنسته اخر حاجه كنسته، لان الكفر اللي في الارض ده عايز يتغسل ان شاء الله في الروتين الجاي. وانا كنت بحط كده برص الحاجه عندي، وكان في برطمانات برصها وكده، لقيت البرطمان ده انا كنت ببقى عاينه فيه فلوس كده فضه، فقلت خلاص بقى طالما احنا جايبين الحصاله نحط في الحصاله. والطلب مني اللي احنا نحوش لرمضان ولاول سنه الجديده، فكذا حد كده في التعليقات قالوا لي لا اعملي معانا الفكره دي ونحوش سوا. النهارده يعتبر يعني الفيديو ده متصور مثلا يوم الجمعه اللي فاتت، تمام. مثلا قولي من الجمعه كان يوم ايه مش عارفه، المهم ما علينا. لو كده بقى نبدا من النهارده، احنا مثلا هينزل معاكم الخميس الجاي، مش عارفه ربنا يسهل يعني وينتعوا بالسلامه والفيديو ينزل على خير. عايزه اقول لكم النت شاللني جدا، وبقعد بالست ساعات تحميل وموال يعني. دي الحصاله اللي احنا جبناها مع بعض، وفي كذا واحده قالت لي على فكره اللي احنا نحوش مع بعض واشجعكم على التوفير. فعايزه اقول لك النهارده انا بادئه الحصاله بتاعتي دي ب 20 جنيه، 20 جنيه فضه، وجبت كل اللي في البوك وكل اللي كان في الادراج وكده، وقمت جايه حطاهم في الحصاله. فحوشي يلا معايا النهارده، ولو عجبتك الفكره ابدأي معانا النهارده، ونشوف بقى على اول سنه جديده يا اما نفتحها يا اما نستنى على رمضان، وان شاء الله يبقى مبلغ كده محترم ويملى العين. ده مطبخي الحمد لله بعد ما خلصته، يكون مواعين قد كده واتغسل. غسلت معايا الصفايه النهارده، وكل ظرفه بفتحها اعين الحاجه فيها بنضفها واحط الحاجه فيها من اول وجديد. مطبخي النهارده بقى زي الفل. حطيت لايك ولا لسه؟ طبعا انا بقى يعني قبل ما ارجع اعمل المواعين كنت وانا راجعه خدت مروان علشان يحلق، فده المنظر كده واحنا راجعين. انا ما حبيتش ان انا اوريه لكم في الاول، قلت عشان تكملوا معايا للاخر، لان اغلب الناس بيبقى عاوزين شغل اكتر، مش يبقى بدايه الفيديو خروجه. ده طبعا في بدايه الروتين خالص، يعني بعد ما عملت الفطار ونزلت عند ماما وانا راجعه خدت بقى الولاد كده قعدنا نتمشى شويه ناحيه البيت يعني، وبعد كده بقى نروح نحلق لمروان عشان بسم الله ما شاء الله شعره بقى ما يتشافش. طبعا دخلت عند الحلاق، والحلاق ده مخصص شويه للاطفال، يعني عنده كذا حد بيشتغل في الاطفال. عايزه اقول لك بقى ديدي ولوكا بيمرحوا جدا لما بيشوفوا ارض واسعه كده ويقعدوا يجروا، فانا ببقى مبسوطه بيهم جدا جدا جدا، وهم بيطلعوا طاقتهم كده وبيخرجوا. طبعا ولا في خروج ولا وكورونا بقى وليله بقى وقاعدين في البيت، فبالنسبه لي دي خروجه جميله جدا. اخدت مروان ودخلنا بقى عند الحلاق، زي ما بقول لك هو مخصص للاطفال، فهتلاقي اطفال رايحه واطفال جايه وبنات وصبيان يعني عادي، يعني جايين مع اخواتهم، فعادي جدا. المهم انا هحلق له دلوقتي او هنخلص حلاقه ونروح بقى على البيت، وزي ما بقول لك هبدا بقى اللي انا اغسل معاكم مواعين. فالمفروض الجزئيه دي كانت تيجي في الاول، فانا جبتها لكم في الاخر عشان اللي ما بيحبش التفاصيل دي.
عاوزه اقول لك مبسوطه جدا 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 بكومنتاتكم الجميله وتعليقاتكم العسل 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 العسل. في ناس محببه كده لقلبي، اول ما بشوفهم كاتبين تعليقات بجد بفرح جدا جدا. وطبعا يعني بشكر اي حد جديد داخل لي وكاتب لي تعليق برضو حلو زيه، انتوا كلكم على دماغي من فوق. ده كده كان روتين النهارده. بدات معاكم النهارده، المفروض ان انا كنت اصور روتين وانضرب، يعني حاولت بقدر الامكان ان انا برضو انجز في نفس اليوم عشان انا بدات اليوم الاول بالفطار. فالمهم نزلت ورحت لماما ورجعت بعد كده غسلت كل مواعيني وعملت كل اللي عملته معاكم في الروتين ده. ده كده كان روتين النهارده. يا رب تكوني متشجعه، مش راكنه ابدا، عاوزاكي تقومي كده تاكلي البيت على طول، قومي جري خلصي اللي وراكي وتعالي لي تاني، شغليني جنبك واحنا قاعدين كده بنشتغل مع بعض، وان شاء الله يكون النهارده الفيديو مفيد. يا رب الفيديو يعجبكم. لو وصلتي للجزئيه دي يلا تحت اكتبي لي رقم 3 عشان اعرف انك مكمله معايا للاخر، وجربي طريقتي في تفريز الليمون كده، ان شاء الله تعجبك جدا. يلا قومي اغسلي مواعينك ونزلي الصفايه واغسليها معايا عشان نمشي يوم ورا يوم. احنا طبعا مكملين في تنظيفات الشتاء، فمن ضمن التنظيفات اللي انا عملت النهارده الصفايه وكذا ضرفه في المطبخ، ضرفه البلاستيكات وكمان ضرفه الحلل. يا رب الفيديو يعجبكم. لو عجبك الفيديو اوعي تنسى اللايك، واشوفكم بخير ان شاء الله في فيديو جديد قريبا جدا، ومع الف مليون سلامه. هتوحشوني.